لا، لا تبكي عبود، لا عبود اول مرة يبكي. يعني انا احب شخص، يعني شلون اقول لك، جبروها على الزواج، زوجة. اقول بايج حبيبته بالزوجة عبودي. عبود، بس لازم نكتب لك عليه. طبعا. والله؟ والله. قبل كم زوجة؟ ما صار لها اسبوع. ويلي يا ما تقدمت له ليش؟ لا، لا تبكي عبود، لا عبود اول مرة يبكي. والله معود متعودين عليك انك تضحك دائما كذا. هاي شنو اللي صار؟ والله تأذيت. ليش؟ لا لا، اسف اسف، انا شنو اريدك تمسح دموعك، تمام؟ وما اريدك تضوج وما اريدك تنقهر. بالنهاية اللي كاتبه الله لك ما يصير غيره، تمام؟ انت بادرت، قدمت. ما قبلوا ينطون. ما قبلوا يعطوك اياه، اخذت عالم شي عليهم. طبعا. والله؟ والله. زين، هسه شلون فوق قلبك؟ تغني؟ تغني؟ اوخر هاي دموعك يا عبود، انا ما والله ما يهل علي اشوفك انت تبكي واشوفك هيك مقهور. والله متأذي اذية. إي. بس الله يدري بحالي.